السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله، والسؤال أولمبيات الرياضيات، وهذا السؤال من روسيا. أوجد الناتج بدون استخدام آلة حاسبة. معنا هنا 1/1 مضروب في 5 زائد 1/5 في 9 زائد 1/9 في 13 زائد 1/13 في 17 زائد 1/17 في 21 بيساوي كام؟ طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك بدون استخدام آلة حاسبة. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا المسألة كما نرى أمامنا، هنحاول إن احنا نوجد طريقة للحل. هنا لو لاحظت إن هي المسألة على شكل هنا كسور، تحس إن هي شكل كسور، فيه هنا كسور لأن البسط هنا كمان صغير وتحت المقام بيكون أكبر، فهي عبارة عن كسور، فبالتالي هتعامل معاها بشكل كسور. احنا لو ضربنا البسط في عدد والمقام في نفس العدد للنواتج كلها يبقى ما حصلش أي تغيير. طب إزاي هنعمل إيه؟ هنبتدي إن احنا نضرب في 4 في البسط هنا، وتحت في 4، عشان برضو احنا بنجيب عدد ينفع له عملية الاختصارات فيما بعد. هنا نضرب برضو هنا في 4، وهنا نضرب في 4. نفس الشيء هنضرب هنا في 4، وهنا هنضرب دي في 4. هنا هنضرب في 4، وهنا أيضا نفس الشيء، هنا في 4 وهنا في 4. فبالتالي هيكون معاك هنا لو جينا ان احنا نشوف، هناخد دي الواحد على 4 دي هنا تحت كده يعني ربع. جميل. طيب الربع ده هتاخده كعامل كعامل مشترك، فيصبح معاك فوق في البسط هنا بالنسبة لدي كام؟ 4 فوق في البسط هنا، على تحت هنا كام؟ الواحد في 5. جميل. زائد نفس الشيء هتاخد الربع ده لأن احنا اخدينه كعامل مشترك، يبقى فوق هيكون 4 على 5 في 9. زائد أيضا هنا نفس الشيء، ادي الربع اهو، يبقى بالتالي فوق 4 على 9 في 13. زائد هنا أيضا نفس الشيء، ادي الربع، يبقى هنا 4 على 13 في 17. زائد أيضا نفس الشيء هنا هيكون معانا 4 على 17 في 21. وأيضا هنوضح الفكرة إن أنت لو عندك عدد ناقص عدد آخر A ناقص B على C، يعني على عدد ثالث له، دي بتساوي إيه بالمنظر ده؟ بتساوي A على C ناقص B على على C. فدي الفكرة اللي احنا هنبتدي نتعامل معها. يعني هنا دي بتساوي ادي الربع كما هو، مفيش اي مشكلة. خلي بالك بقى من الخطوة اللي جاية دي. هنا المقام بص له 1 مضروب في 5. طيب يعني هتخليها فوق في البسط تبقى 5 ناقص الواحد، و5 ناقص الواحد بتدي ال4 اللي فوق. في مشكلة لغاية دلوقتي؟ لا مفيش. طب واللي تحت بتتكتب كما هي 1 في 5 اهي. زائد هنا المقام عندي كام؟ 5 في 9، يعني معناها 9 ناقص 5. مش 9 ناقص 5 بيدي ال4 اللي فوق؟ مفيش أي مشكلة. على كام؟ 5 في 9. زائد نفس الشيء يبقى 13 ناقص 9 على كام؟ على هنا 9 في 13. زائد هنا 13، هنا بس الكبير مين؟ ال17 طبعا. 17 ناقص 13 على كام؟ على 13 في 17. زائد 21 ناقص 17 على كام؟ 17 في 21. فهنتعامل بنفس الفكرة اللي متواجدة هنا، فهيكون كالتالي. هنا طبعا الربع الأول ده هنا كما هو. خلي بالك من الجزء ده هتاخده بقى ازاي؟ ادي هنا 5، الخمسة الوحيدة على كام؟ 1 مضروب في 5 اهي. 5 على 1 مضروب في 5 ناقص الواحد بقى التاني ده على الواحد مضروب في 1 مضروب في 5. جميل. زائد نروح للتانية نعمل نفس الشيء، يبقى هنا 9 الوحيدة على 5 في 9
ناقص 5/5 في 9 زائد 13/9 في 13 ناقص 9/9 في 13 زائد 17/13 في 17 ناقص 13/13 في 17 زائد 21/17 في 21 ناقص الأخيرة بقى 17/17 في 21. وهتلاحظ هنا الاختصار ده على الخمسة دي تختصر مع الخمسة اللي هنا، وهنا 9 دي بالسلامة مع 9 اللي هنا، 13 دي مع 13 اللي موجودة هنا، 9 دي مع 9 اللي هنا، 17 مع 17 13 مع 13 21 مع 21 17 مع 17. فالمسألة بتبقى بتاخد الشكل الجديد لها. هنا ربع، هنا نفتح قوس، هنا الجزء ده الكسر الأول ده عبارة عن ايه؟ 1، لأن فوق 1/1 يعني 1 ناقص 1/5، 1 في 5 ب5. جميل. زائد هنا نفس الشيء هيكون 1/5 اهو، 1/5 ناقص، طبعا الخمسة دي بالسلامة مع الخمسة دي كمان. هنا 1 على كام؟ 9 زائد 1/9 لأن هنا في 1 يبقى 1/9 ناقص 1/13 زائد 1/13 ناقص 1/17 زائد 1/17. هتلاقي العدد ومعكوس ورا بعض كده على طول عشان ايه بالسلامة على طول. يبقى 1 على كام هنا؟ 21. يعني سالب خمس وموجب خمس، سالب تسع وموجب تسع، سالب 1/13 وموجب 1 سالب وموجب على طول كده. ايه اختصارات بقت الدنيا هي هادية. بقت هنا عبارة عن الربع مضروب في 1 ناقص فوق مفيش الا ايه او مين اللي اتبقى معايا ده بإشارة طبعا بتاعته السالبة، يبقى السالبة اهي موجودة. 1 على كام؟ على 21. يعني دي بتساوي الربع اهو زي ما هو. وهنا دي هنا هنعملها ازاي؟ بسط ومقام برضو هنا اهي، ناقص هنا المقام هنا 21. خلي المقام هنا 1 لان ده 1 يبقى 21 على 21. فبالتالي هيكون معانا هنا الربع اهو كما هو مضروب في كام؟ 21 ناقص 1 يعني 20 على كام؟ على 21. طيب اختصارات على 4 يكون 1 على 4 يكون كام؟ 5. يعني الناتج هيساوي كام؟ 5 على 21. وهذا هو الناتج. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.